ما بيقولوا عصفورين بحجر واحد. حضرنا اليوم ساندويتش دجاج بتتاكل سخنة وكمان بتتاكل باردة، خرج ظهرة، خرج بيكنيك، سهلة وسريعة. خلينا نحضرها سوا. عم تبل الدجاج بزيت الزيتون والملح والبهارات المكتوبين بأسفل الفيديو مع البن المطحون. صاروا جاهزين ليفوتوا على الفرن مع راس توم. من بعد ما شووا بدي اعمل الصوص، توم المشوي مع الملح عم بطحنهم بالشوكة، يعني عم بنعمو مع المايونيز وعصرة حامض. صاروا جاهزين للصوص. كبيس البندورة الخضراء ولا أطيب من هيك. وهيدي خبزة الحطب حطيت عليها الصوص وكبيس الزعتر الأخضر وكبيس البندورة الخضراء. الدجاج الريحة رائعة و juicy أكنه مدخن بماشينة تدخين. وهيك الساندويتش صارت جاهزة، جربوها وادعوا لي، ال combination رائع. وفيكم تستبدلوا الخبزة بأي نوع خبز انتم بتحبوه.